عليكم. ذني الطيور، هذا تك الرمادي نزل، هذا نزل بالوحدة، هذه والمسكية هياها بعدها طايرة ما ترضى تنزل. هاي طلعت لها حمام قاعد تضرب ردات ما ترضى تنزل. هسه الساعة بالوحدة 7:30 طايرات. صار لكم الرمادي تو نزل. هذه الطير شوف شلون تعبان، شوف الطير شلون حارق مضراق. شوف الطير تعبان، شوف ايش صاير بيه. شوف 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 من الحر. الطير شلون تعبان. هذا الرمادي تو نزل بالوحدة، طاير من 7:30 بهذا الجو، بهذا الجو والله العظيم ميت. انا ميت هسه، اذا تشوفون حالي ميت، اصب عرق. هذا الطير شوف شلون تعبان. هذا رمادي، شفتوا ذيله؟ هذه ربع ذيل، هذا عمر ذيله 20 يوم. هذا اليوم حرر من 7:30 هسه بالوحدة، والمسكية بعدها طايرة ما ترضى تنزل. ما ترضى تنزل، الله وكيلكم. هاي مطلعة حمام قامت تضرب ردات، طلعت هسه ما هي. لما تجي واصورها لكم. طلعت هاي عود حمام جواها، وهذا نزل قبالها وما نزلت، ضربت رده وشردت. هسه الساعة بالوقت، شوف الشمس شوف شلون تقتل. اراويكم شوف انا شلون نازع، يعني الله وكيلك نازع الفانيلة، كاتلني الشمس كيفيكم الحسين ميت النهار. هسه احنا ايش قابضين من وراهم؟ يلا على قد ونستنا. أن تجي الطيارة وتنزل بهن مطلع قوي، طلعة قوية، بهن طلعة قوية. لما تجي بصورها لكم. نفسها قوي هاي الطيرة. بالوحدة نزل الرمادي، هاي بالنهار الطويل، هذا هيك الحر. ان شاء الله جماعة مو شلون من يوم ايلول. تعال طوب، حتى بعدك ما جالد. هيا هالطيرة، هيا هالطيرة توها نزلت. شوفوا والله ردت اطبب الحمام نزلت هون. هيا شوف الطيرة شلون تعبانة. شوف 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 الطيرة شلون تعبانة. هاي ما هذا نزل قبلها بالوحدة، هسه هاي نزلت 1:10. شوف الدنيا تخبرن علينا. ننزل نقدر ننزلها.